هناخد بقى النهاردة حاجة مهمة وهي الحروف المزدوجة في اللغة الكورية. قلنا الحروف في اللغة الكورية او الهانجل في اللغة الكورية اللي هي الحروف اللغة الكورية هي الحروف الساكنة المتحركة المركبة. في بقى حروف اضافية او بنقول عليها حروف مزدوجة، دي برضو معانا من ضمن الحروف. يعني حروف مزدوجة او اضافية يعني الحرف متكرر مرتين اتنين اللي هو الدبل. زي مثلا اول حرف اهو ده اسمه ب ب ب ب ب ب. الفرق ما بينه وما بين الحرف ده با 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 دي ب ب ب العادية ب ب ب ب دي ب العادية. طب وده با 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 دي باء وفيها هوا با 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 دي با ب ب ب ب دي با با با. انما ده با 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 زي با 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 بو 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 بيو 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 بو بيو بو بيو بيو دي اللي هي العظام. خلاص يبقى تاني عندي دلوقتي الحرف ده اسمه ايه؟ ب ب ب ب خفيفة ب خفيفة عشان نعرف بس نفرق ما بينهم. ده ب خفيفة، ده ب فيه هوا، ده ب ب ب ب ب تقيلة. الب باينة فيه قوي وتقيلة قوي ب ب ب ب ب ب دي ب ب ب با بو بيو بوبو دي معروفة في اللغة الكورية يعني اللي هي مش هعرف اقولها اللي هي بوبو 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 اهي بوبو. خلاص كده عرفنا معناها بوبو. بيو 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 اللي هي العظام بيو بيو بيو. في ناس ممكن تكتبها كده وفي ناس ممكن تكتبها كده، الاتنين صح. خلاص يبقى دي با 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 زي مثلا بقول با با بيو بيو وهكذا. طب دي با بو بو في هوا يبقى دي با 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 عادية. دي ب ب ب ب بي فيها هوا فيها هوا. انما دي ب ب ب ب بي بي تقيلة بي تقيلة با بو بو بيو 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 ب ب ب ب ب ب با بو بو بيو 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 بيو. خلاص يبقى دي ب ب ب با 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 بو بيا بيو. شوفي الب خفيفة ب خفيفة وهادية الب خفيفة وهادية وب عادية. طب دي با بو بيا بيو. انما دي با بو بيا بيو بيو بيو